في لائحة أعراض حددتها وزارة الصحة في سنغافورة، تبدأ الأعراض الأولى للمصابين المحتملين بفيروس كورونا المستجد من اليوم الأول وتستمر حتى اليوم الثالث، وتكون مشابهة للبرد والإنفلونزا وارتفاع حرارة جسم المريض. يعاني المريض خلال هذه الفترة من ألم خفيف أو كلي في الحلق، وقد يتعرض المريض الذي يعاني من ضعف في المناعة للإسهال أو الغثيان، ويمكنه تناول الطعام والشراب بشكل طبيعي. في اليوم الرابع تزداد شدة آلام الحلق لدى الشخص المصاب، ويصبح صوته مؤلما، وتكون درجة حرارة الجسم نحو 36.5 درجة مئوية. وقد يعاني المريض من اضطراب أثناء تناول الطعام أو الشراب، كما قد تظهر عليه مظاهر صداع وإسهال خفيفين. في اليوم الخامس من الإصابة تبدأ الأمور بالتعقد شيئا فشيئا، بالشعور بألم شديد في الحلق، خصوصا حينما يحاول المريض تناول الطعام أو الشراب، إذ تزداد بحة الصوت. ويزداد الشعور بألم خلال الحركة وبضعف في جميع أنحاء الجسم مع آلام في المفاصل. في اليوم السادس تبلغ حرارة الجسم نحو 37 درجة مئوية. يشعر المريض بسعال جاف مع ألم في الحلق أثناء الأكل أو الكلام، ويزداد الشعور بالإرهاق والغثيان الشديد، ويواجه المريض أحيانا صعوبة في التنفس، ويمتد الألم من المفاصل إلى الأصابع، وتزداد شدة الإسهال والقيء. أبرز ما يميز اليوم السابع ازدياد شدة الحمى حتى 38 درجة مئوية، ويكون السعال مفرطا في هذا اليوم مع تشكل بلغم، بينما تتفاقم آلام الجسم والصداع والإسهال والقيء. في اليوم الثامن تكون هناك صعوبة شديدة في التنفس، إذ يصبح هناك شعور بصدر ثقيل جدا. يتزايد السعال والصداع وآلام المفاصل، بينما تتجاوز حرارة الجسم 38 درجة مئوية. وفي اليوم التاسع تزداد كل الأعراض السابقة الذكر سوءا، وهو ما يشكل دورة متسارعة لتطور أعراض الفيروس، مما يستدعي إجراء التحاليل فورا وطلب العناية الطبية.